عسلامة، قسمكم في الجنة. اليوم جديد فخيض علوش. اجا نشوفوا كيفاش باش نعملو. اول حاجة خديت الكوكوط، حطيت فيها قرفه، رند، بديان هاك النجمة، هيل، شوية فلفل اكحل وشوية كليل. توا باش نزيدهم زوز روس بصل كبار ابيض واحمر، قصيتهم شرائح، ونحط عليهم طمطومه، كعبه طماطم، تقريبا 7 سنات ثوم، خليوه مكمول ما تقصوهوش، الملح بالذواقه، ورشه صغيرة سكنجبير، رشه صغيرة نجمو تستغناو عليه mais انا راني نحبه. ومن بعد نجي تويكا باش نحط الفخيض نتاع العلوش نتاعي. انا قصيته هكايا، قلت له قصوا لي des tranches، ونظفته خاطر ما نحبش يطيب لي فك المرقه بالشحم نتاعو. المرقه حشتنا بها من بعد، اقعدوا معايا تعرفوا شنو باش نعملوا فيها. donc comme ça تقعد لي المرقه نتاعنا بلا شحم، ما يسيبش فيها، والطريفات يجونا مزيانين ما شاء الله. توا نزيدهم قدر 4 مغارف زيت ونغطيهم بالماء، معناها نصب لهم الماء حتى لين اللحيمات متاعنا تقريبا يتغطوا على الشكل هذايا، ونخليهم يطيبوا مدة ساعة في الكوكوت. ونتعدى نحضر لهم التوابل اللي باش من بعد نحطهم معاهم في ال four. نص كاس زيت، مغرفة صغيرة هريسة، انا الهريسة مش حارة تنجموا تعملوا تحميرة، باش نحط لهم شوية موتارد نجموا تستغنيو عليه mais راهو يبنن. نخلطهم مليح، نجانسهم، نحلك الهريسه والموتارد في الزيت باش نجم من بعد نزيدهم رشه كليل. لحم العلوش راهو يحب الكليل والزعتر، mais في الوصفة هذيا نعملو كليل فيه البركة. توا بعد ساعة شوفوا هكا اللحيمات نتاعنا يطيبوا معانا زبدة، لا نودكم ولا نشهيكم، هكا هما يحكيوا وحدهم. نعمل لهم رشه ملح مرة أخرى، ونجي ندهنهم بك التوابل هذوكم voilà، ونحطهم 10 دقايق في ال four juste يتحمروا. أنا زدتهم قرينين فلفل، 10 دقايق في ال four، ونجي لك الصوص هذيك باش نحط فيها البرغل. من بعد ما غسلته bien sûr زدتو شوية ملح، كركم، شوية تابل، وباش نخليه يطيب حتى يشرب هكا الصوص الكلها ويجيني مفرك. وشوفوا لي طبق التقديم ما شاء الله. زدت حمرت له شوية فواكه جافة، ولا نودكم ولا نشهيكم. شوفوا كيف سخون ما نجمتش نقصه، زبدة يذوب معاكم في الفم. صحة وفرحه، وما تنسونيش like، partage، abonner، تعليق محلاه على محبة رسول الله. نلتقي.